عندها حتى بنا. هنايا je pense que les joueurs تاع السينيغال رايحين يتموتيفاو plus، رايحين يحضروا روحهم اكثر من اللي يلزم. يعني هذه تقدر تزيد تموتيفيهم. تموتيفيهم بزاف، ولكن اللي مول الشيء ومول الشيء هذاك اللي يخافوا منه السنغال، ما يخافوش من الفريق الخصم. اللي en face، non، يخافوا من هذاك اللي يصفر واللي يرفد الضرب. هادو هما. ولا تنهلكوا البارح غدوه ولا شافوا بلي l'arbitre راهو vraiment contre، c'est-à-dire flagrant، غير يحبسوا الماتش. اه، يتوقفوا. pendant ال match يحبسه ولا كان flagrant، donc ولا كان vicieux وكذايا، ça c'est le football parfois c'est ولا كان انا نقول لك وصح واش قالوا الجماعه، l'équipe تاع المغرب n'a pas besoin لاعبين خاطيهم. على كل حال c'est ممكن الناس اللي تستكلف مسيرين. mais n'ont pas besoin de ça، عندهم équipe مليحه تلعب في النهائي، تلعب en face، لا ربحت بصحتك ولا ما ربحت، c'est le football، فهمني؟ ولهذا غدوه نشوفوا. انا غدوه انا ان شاء الله نخرج gros match وانا نعس غير l'arbitre de centre et les juges de touche. Non, il faut que tout le monde surveille les arbitres باش يكونوا الفار. انا الفار هذاك انا jamais امنت به. نهار داروه في الجزائر قلت له ما نامنش. قال لي، انا قلت له يا ودي خلاص دوك بالفار تبان الامور. قال لي لا لا، قال لي هذاك اسمه سميتو انت. الفار هذاك، واش من الفار؟ قال لي الفار. لا، واش تزعف على رئيس الكاف؟